والله ما اعرف شو اقول، بس ما راح اوقف. هو لازم يجي يوم نصحى بيه. الله يرحمك ويصبر اهلك عليك. رادوا مني اني اسكت، جيبوه خله كل حامل كل هموم الشعب، اتحداه لو يحمله. جيبوا حمودي اوصف له، خليه يسمع هذه الجمله. شفت الغنم قام يبكي، انكسر خاطر هالرحله. خاله والله ما ردت تقول لي خاله شوف تفرج، يعني بنت بصف تموت لانها رادت انت تتخرج. خاله بنتك استشهدت، لا تعتبي عالزمان، لو تعتبي او تقولي قولي هالشعب جبان. قولوا طائفه وايران، قولوا ارهابي سعودي، لو معادش ما تقولوا لا تمس ابو حمودي. عندنا فيكه هسه جديده، فيكة حداد على الفيس، همنا ما عاد اللي انقتلوا، همنا عراقي موديل. مو حجينا مو لغينا، قلنا وقفوا هالقصف، البرميل تبرع عادي هسه تبرى منا الصف. انا مو عدنا بالعلم مالي لو ذب جثه ودم، هذا الدم من الطهارة، قمنا نصيحة دم زمزم، قمنا نصيحة دم وارد. وانا اسف على القاي، حتى كلامي بيتطشر من القصف العشوائي. قبل يقصفوا مساجد بحجة داعش وظروف، زين بربكم وعقلوها تلقوا داعش بصفوف. ما قولي لي شقول، اوصفي لي هسه احساسك، نعلن الحداد على الفيس ولا بعدك بانفاسك؟ كم لوقي صار ضدي، بس اريد ان اقول لك حسب بختك ان انفصل هذا جدم عن راسك. عساها بكل ملوقي ظن اعمل طائفية، انا اغني على العراق لان جنسيتي عراقية. رادوا مني اني اسكت ثواني او دقيقة، طبعا لوقي ما يهم حتى لو يسمع حقيقة. شفنا الامان بعنام وعن الواقع صرنا عمى، ارقد بقبرك يا اختي، الله يرحمك اختي سما. اوقف اوقف، لا توقف اللحن، اسمع. كل اغنية صيح اصحى حتى اصحى مني ملت، كل كافي لا تصيح من اذكرها حسيت فلت.